السلام عليكم، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. خاوتي العزاز، نظرا للطلب الكبير تاع الزباين الافاضل والزباين تاعنا، والله زباين من ولايات بزاف الحمد لله. الفيديو توعوي اللي درنا هذاك بسم الله ما شاء الله، الله يبارك، اللهم لك الحمد. ان شاء الله يكون يا ربي نقذنا به عوايل بزاف وناس وعائلات بزاف، بسم الله ما شاء الله. والله ما كنا نتوقعوه، الحق قريب 8 ملايين مشاهده، فضل من الله. شوف، نظرا للطالب تاع الزباين قال لك ديرنا les cocottes minute، قال لك انت درت على simple، simple دوك ولات معروفة، قال لك ديرنا les cocottes minute. شوف معايا حكيمة، احب الكوكوطات ليا خويا، كوكوطات هادو ربي يبارك، امان عالي، sécurité عالية. انا ديما ننصح الناس نقول لهم باذن الله ديروا معنا حمله نقضيو على الكوكوط الالومنيوم، الا اللي ما قدرش في وسعو inox خويا طياب وكلش. كما يا حكيم تقريبا الكوكوط ال minute تقريبا ديما تخدم بنفس المبدا. شوف كوكوط ال minute، مع ان الكوكوط ال minute يا حكيم الله يبارك les mécanismes تاعها ساهلين وفي réparation اسهل ما يكون. الكوكوطه minute بربي ان شاء الله من بعد ندير لكم فيديو كيف تريباريها وحدك وكيف تنيطويها وحدك، لانه هذا بربي ان شاء الله نقولوا هكذا 6 شهور 7 نحيه نيطويه وحدك يعيش لك. شوف يا حكيم، هذاك ال clapet اللي درنا المرة اللي فاتت تاع الكوكوطه simple، ها هو حكيم، ها شوف، ها هذا clapet sécurité، هذا يلزم مرة على مرة، مرة على مرة وتنحيه، يلزم مرة على مرة تنظو كيما هكذا، تعطيه لهنا بالشيته تاع السنين bien بشوية ازيس، تعاود تقلبو. شوف كوكوطه هذه la sécurité تاعها عالية حكيم. عندنا هذا الاول وعندنا هذا الثاني، عندنا هذا الثاني باين مليح. شوف يا حكيم باين إيه. بسم الله ما شاء الله، شوف الله يبارك، سما الله لا يبلي كنت تسكر هذه، عندك هذا الله لا يبلي يكون يتسكر هذا، عندك هذا. يا جماعة الكوكوطات ننصح بهم، جماعة كوكوطات هذو خاصة في les marques BBF، سيناركو، HMS، سوناشي، سيلفر كريست، خاوتي كوكوطات ولا اروع. حتى في الطياب تاعها الالومنيوم تضرب لك ساعة، تضرب لك نص ساعة. هذا الاولى حكيم، ربي يبارك ما شاء الله، ها ساهله ساهله تاع الصح، ساهله الله يبارك. هذه الاولى حكيم واضحة، هذا de sécurité. انا له ننصح بهذه يا حكيم. شوف حكيم ديري لها صفايه، راح تلصق من تلقاها مفتوحة، من تلصق من مفتوحة، من تلصق من مفتوحة، يعني احتمال تاع 0.01 الكوكوطه هذه باش تتبوش. هذه الاولى. ان شاء الله يا ربي ما يجيش فيديو طويل، نتوما تبعوا خاوتي راهي في فايدتكم، صدقوني نصيحة لوجه الله. شوف يا حكيم الكوكوطه deuxième، شوف ربي يبارك ما شاء الله. شوف يا حكيم هذا clapet sécurité، نض عليه فوق، ها هكذا، ها لازم هذا يكون libre. هذا واش دير؟ تروح تنيطواييه bien، شوية تاع ايزي شوية تاع الاخر، وسكروا، عاود سكروا، parce que كون ما تسكروش ما طيبش. هذا sécurité الاول. sécurité الثانية حكيم، شوف يا حكيم، شوف اخويا حكيم الله يعطيك الربح يا حكيم. امين امين واياكم ان شاء الله. شوف هذا اذا ما لقيتش هذا يطلع ويهبط، اعرف باللي هذا موش يخدم، باللي موش هذا بالشيته تاع السنين بالبرا، واللي يحب خاوتي، واللي يحب ويعرف يتفتف ساهل، تنحيه نيطوايه bien، عنده ressort عند يعود يروح لك وعاود يقلب. شوف الله يبارك sécurité زوج. من بعد بربي ان شاء الله نعت لك كيفاه تنحي ال mécanisme هذا، نعت لك كيفاه تنحي ال mécanisme وتنيطوايه وحدك. هذه ربي يبارك خاوتي من احسن الكوكوطات، sécurité عالية. نزيدو نروحو حكيم modèle troisième في ال manuel، هذا حكيم نفس الموديل هذا خاوتي ثاني، سامحني يا حكيم. هذا حكيم هذا راه clapet sécurité. شوف معايا هذا اذا ما لقيتوش يطلع كيما هكذا، اعرف اعطيه بشيته تاع السنين، اعطيه بال pression تاع الماء، واعطيه هكذا يتنحى، لازم يولي libre. هذه الحاجة زيد حكيم. شوف سلام الرحمن يا عمي، دقيقة برك، زيد شوف دقيقة برك يا عمي، سامحنا دقيقة برك. زيد شوف يا حكيم هذا ثاني clapet sécurité، ها هكذاك يا حكيم، واضح. خاوتي هادو هما الصح تاع الكوكوطه، نيطوايي هادو وتكل على ربي بربي ان شاء الله. شوف كاين امر اخر يا حكيم، كاين امر اخر. شوف بزاف اللي يقول لك الكوكوطه حكيم كي نعود نطيب بها يقول لك هي بزاف اللي طير لي، عندها سينكوات هادو خاوتي. ها. شوف روح لوض السينكوات في بعضهم، والا كان لقيتهم طالقين ce qui fait يلزمك صفارة جديده، بشرط انه هذا يكون م nettoyé وهذه العيون يكونوا منيطوايين. قدم لها السنكوات هذو وتكل على ربي هكذاك. واضحة باذن يعطيكم الله. الربح والسلام عليكم. كاش نصيحة بربي ان شاء الله ما نبخلوا بها حتى لا واحد.